يا ايها الدواعش الابطال. مولاي. اسكت دا احكي. يا ابطال الدولة الداعشية العظيمة. مولاي بس لحظة. كافي راح اكفر بربك. اليوم اكلنا كبة من الموصل، غدا سنأكل شمس البصرة. ارقصوا واردحوا وامرحوا، نحن اولاد طارق، نمشي على النمارق، الدر في المخانق. يا بشد عين ابو الدي جاي، شد ولا شد. نشيد الربا ودرب القتال طريق الحياة، أبينا اقتحاما يبيد الطغاة، وتأتيم صوتا جميل صدى. خرب هبل الجيش العراقي ابو نعال. يا ايها الدواعش اثبتوا والزموا اماكنكم وقاتلوهم، وانا هسه اجي الخليفة رادني بشغله. مقدم سلام، اخذ قواتك على الجانب الايمن واختار لهم مفرد خالد بن الوليد. كنت بزود ولا تهتم. عبد الوهاب الساعدي، اغني الجيش واخترق من المركز. كاكا خوش ناو، حافظ على الجانب الايسر بعد ما تعبر الحاجز. استعدوا، اليوم يومكم. اخوي اخوي، يلا رجال. لبيك يا حسين. بسم الاب والابن والروح القدس. اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا رسول الله. انا ابن العراق الخاني بالشدات، خاف الموت مني وما خفت منه. نتعنى نحارب الارهاب صولات، كل الطوايف شيعة ويا سنة، قاتلوا لك كل الضحايا والابرياء لاجل العالم كله. قاتلوا لاخر نفس بيكم، قاتلوا لاجل اخوانكم الشهداء، قاتلوا لاجل اهلكم. ولا هم قاتلوا لاجل العراق. هجوم! Surprise, motherfucker! استميتك ابو تحسين. انتصروا العراقيين بقيادة أبو نعال للعراق وللعالم أجمع بوحدة من أشرس المعارك بالعالم. أبو نعال مثل ما تعرفون هو بطل وأسطورة يمثلكم أنتو الشعب العراقي. لكن إذا تريدون تشوفون الأبطال الحقيقيين على أرض الواقع،